شبيبة، السلام عليكم، مساء النور وبالنور. نتمنى يكون كلشي بخير، كلشي على خير. في انتظار اول الملتحقين اللي جا وكان كيسمع سميتو الصوت مزيان، غير يقول لي واش الصوت مزيان، واش الصوت مسموع مزيان ولا خصني نقاد فيه شي حاجة. المهم انا عارف هاد الوقيته بزاف ديال الناس ما غاديش يكونوا، ما عرفتش علاش اختاريت هاد الوقت بالضبط، لانه خصني نختار شوية الوقت معطل، ولكن ما يمكنش ليا نختار الليل عاوتاني. قلت لهم ما نديرو دابا، ما عرفتش واش الصوت مسموع مزيان ولا لا. الا كان ممكن اجي نشوف بالنسبة les commentaires. ما كيطلعوش الصوت مسموع مزيان. ما عرفتش علاش مكيطلعش. المهم كنتمنى الصوت يكون مسموع مزيان، تكون كتسمعوني مزيان. عندي جوج ديال اللعيبات اللي باغي نهضر عليهم، راه كتبتهم في ال post. كاين واحد المشكل اللي كنلاحظو بزاف ديال المرات كيبقى عند الدراري، ومازال واخا سنوات دازوا، واخا هضرت عليه شحال من مرة مازال نفس المشكل كي، واخا بعض المرات كتشرح للواحد اما بطريقة او باخرى ما كيتيقش داكشي اللي كتقول، ولا كيقول ليه راسو شي حاجة، ولا كتبان ليه شي حاجة logique وهي ماشي logique. لا بزاف ديال الدراري مازال كيعتقدوا ان خصو الباك ولا خصو كذا ولا خصو داكشي كامل نهضروا عليه اليوم. بغيت غير les commentaires تقادوا دابا ما كيطلعوش ليا باش نشوف ديك القضية اللي قلت ديال الاخر ديال في الاول. غادي نهضروا على سميتو، على الاسئلة. voilà كيطلعوش ليا بلاتي. شي واحد يكتب شي commentaire عافاكم، كيطلع لي ديالي انا ولكن ما طلعش ليا شي commentaire. شي واحد يكتب شي commentaire غير باش نشوف. Sinon ما كانوا لا اسئلة لا حتى شي حاجة. غندوز نيشان جوج مواضيع اللي بغيت نهضر عليهم. Normalement ما يمكنش ما يكونش. بام بام فيش nothing. صافي ها صافي. برهان الله يحفظك برهان، السلام عليكم. شاف حمزة خويا كيف الحال؟ صافي مخير. شوف قلت في الاول درت واحد structure في دماغي، قلت في الاول غادي نجاوب على الاسئلة اللي كاين، ومن بعد غادي نهضر على الموضوع الاول المهم ديال الاعتراف ديال البكالوريا. وهاد شوف واخا تكون ما عندكش هاد النقطة هادي خص الدراري يتعلموها، واخا ما يكونش عندك l'intérêt لهاد ال live هذا، واخا تكون انت ما غاتحتاجوش، ولكن المعلومات اللي فيه تقدر تنفع بهم ناس واحد اخرين، تقدر توصلهم لناس واحد اخرين، تقدر تصادف شي واحد يقدر يحتاج هذيك المعلومة. يعني ماشي الحاجة ما باغيهاش انت صافي راه ما زعما ما كتهضرش عليا، راه ما كما ناس اخرين كيعطيوك معلومة، كما ناس اخرين ما عندهم حتى شي علاقة بداك الموضوع اللي انت كتهضر عليه، وكيجي بعض المرات كيفيدك فيها. واش نقدر نخدم باجازه في قانون خاص؟ لا درت لها الاعتراف. اي ديبلوم باش نطرق مع هذه المسالة، اي ديبلوم فيه واحد ال formation ديال عامين للفوق درتي ليه الاعتراف ممكن تخدم به، ممكن تخدم به، وماشي ضروري تخدم في ال domaine اللي انت درتي فيه الاعتراف. يعني عندك اجازه في القانون، راه ماشي ضروري تخدم في القانون، لان لو بغيتي تخدم في القانون هنا في الالمان ما يمكنش، لان القانون واحد ال Bereich، واحد المجال، واحد سميتو اللي هو réglementiert، يعني ما خصكش، ما يمكنش اي واحد يجي يخدم فيه، خصك تكون دوز داك Staatsexamen الاولاني والثاني، وتكون المهم قريتي القانون هنا، القانون الالماني باش تخدم. ولكن بديبلوم واخدو على برا في القانون ديال اي دولة، ولا اي ديبلوم من اي دولة درتي ليه الاعتراف هنا، دايما ما كديرش الاعتراف. هاد النقطة هادي راه عييت نشرح فيها حتى وليت صافي، وليت غادي مع الدراري في الاعتراف. راه ماشي الاعتراف، راه كدير تقييم، راه كاين فرق ما بين l'Anerkennung وال Bewertung. كدير انت ال Bewertung، اي diplôme universitaire واخدو من جامعه مغربية، ولا licence pro، licence sciences techniques، master spécialisé، دكتوراه من غير الدكتوراه ديال الطب وداكشي، الدكتوراه في مجالات واحد اخرين، هادو كيدير لهم تقييم، كدير لهم Bewertung، وانت ما عندكش le choix. راه مازال كنشوفها في الجروبات كيبقى يقول لي انا ما بغيتش ندير هادي، بغيت، ما عندكش le choix. ال diplôme اللي كيحكم واش كدير ليه ال Bewertung ولا كدير ليه l'Anerkennung. الا كان الدبلوم ديالك كدير ليه l'Anerkennung، فراه خاصك دير l'Anerkennung. الا كان الدبلوم ديالك كدير ليه ال Bewertung، راه ما يمكنش لك دير ليه l'Anerkennung، كدير ليه ال Bewertung. غير في الدارجة حنايا كنقولوا Anerkennung Anerkennung، وبنادم ملي كيوصل لديك المرحلة ديال ان عنده واحد الدبلوم غيدير ليه ال Bewertung، تيقول خصني ندير l'Anerkennung. اما هو راه الدبلوم اللي كيحكم. الناس اللي عندهم les diplômes خصهم يدار لهم l'Anerkennung من غير l'EFPPT، من غير الناس ديال bac plus 2 ديال l'EFPPT ولا école privée، ولا بحال دابا مثلا فرامليه ولا اطباء، هادو ممكن يديروا ال Bewertung، ولكن ما غيخدمش كطبيب ولا كفرملي، يقدر يخدم في domaine واحد اخر لان عنده licence pro، بحال الدراري ديال les FCS وداكشي، ولا ديال les Spez. دابا les Spez فاش ولات في ال système LMD، ولات licence master دكتوراه، هذا ممكن يدير التقييم وما يخدمش في المجال ديال التمريض. يقدر يخدم شي حاجة عندها علاقة بمجال التمريض، يقدر يخدم في domaine واحد اخر، ولكن غيدير غير ال Bewertung. طبيب كذلك ممكن انه يدير داك، مثلا في المغرب كيقرا 8 سنين عنده الدكتور، في دول اخرى كاين اللي كيقرا 5 سنين يعني عنده l'équivalent ديال ماستر، ولا 6 سنين عنده l'équivalent ديال ماستر. هادو ممكن انهم يديروا التقييم، ولكن ما عندوش الحق يخدم كطبيب. هذه النقطة هذه شوية ما عندكش في الشرح ديالها، ولكن راه بسيطة جدا بسيطه. يعني ممكن يخدم كحاجة اخرى الا دار التقييم. يعني les diplômes اللي كدير لهم التقييم ما يمكنش دير لهم l'Anerkennung، و les diplômes اللي كدير لهم l'Anerkennung الا كانوا 3 سنين الفوق ممكن يدير لهم التقييم، من غير DUT. من غير DUT حتى هو كيدير ليه التقييم ديال ZAB. هادو اللي ماشي الاخر خصك ضروري دير ليه l'Anerkennung. تشوف على حسب الولايه، على حسب كذا، على حسب الدراري اللي واحلين في هادشي راه غيفهموني دابا علاش كنهضر. اللي ما واحلينش ما يجيكش هادشي شينويه، مع الوقت غادي تفهموا وغيولي يجيك ساهل. غير هو سول سول، لان السؤال هو اللي كيخلي الواحد يقدر يلقى الجواب لداكشي اللي بغا. يعني الا عندك اجازه في قانون ولا اجازه في اي domaine وبغيتي تخدم، فراه ممكن انك تخدم، غير ما يكونش داك المجال réglementiert، لانه ما عندكش الحق تخدم في المجال القانوني ودوز لحوايج واحد اخرين. المهم ما بانوش لي اسئلة واحد اخرين. غنهضر على النقطة ديال البكالوريا. هاد النقطة هادي كنتمنى ما تبقاش تعاود. شوف، انا راه مع الاسف، مع الاسف، وكنتاسف صراحة انه اللايفات ديالي ما كيشوفهمش واحد العدد كبير، فهمتي؟ لان كيكونوا فيهم معلومات، ماشي زعما معلومات حيت انا كنقولوا، mais معلومات حيت فيهم واحد السنوات ديال ال background، ديال الخبره، ولا ديال سميوها كما بغيتو. ولكن ما كنبغيش ندير دوك اللايفات ديال كيفاش تجيب ولا كيفاش هذاك، ما عندي ما تستافدش منه معلومه، ولكن داكشي المهم قليل اللي كيهتم به. ملي كتبغي دير l'Anerkennung ديال الباك، هادشي اللي كنقول لك دابا خاصك ديرو في دماغك وتبارطاجيه مع ناس اخرين. كتبغي دير l'Anerkennung ديال الباك، الا عندك باك ادبي، هاد النقطة هادي هضرت فيها وغنبقى نهضر فيها وكنتمنى تعمم. عندك باك ادبي، باك ادبي ملي كتبغي دير الاعتراف، من الاحسن ما ديرش الاعتراف للباك، دير الاعتراف، جيب ال cinquième année وال sixième année ولا ال cinquième année، جيب غير ال cinquième année ديالك، سير اش كيقولوا لها النيابة ولا المدرسة فين قريتي، demander لهم ال cinquième année ديالك ودير بها الاعتراف. لان في المانيا ما كيعطيوكش l'équivalent ديال الباك، كاين ما كيعطيوكش ال Abi، كيعطيوك يا اما ال Hauptschulabschluss اللي هو ال quatrième année، يا اما كيعطيوك ال Realschulabschluss اللي هو ال cinquième année، اللي هو tronc commun ولا جذع مشترك في المغرب، اما كيعطيوك ال Hochschulzugangsqualifikation. شي حاجة اخرى ما كايناش، ما كاينش اعتراف في شي ولاية مكتوبة في Abitur ولا، يعني هادو اللي كيعطيوك. فانت اشنو كدير؟ كدير ال Realschulabschluss، بمعنى ال cinquième année. فانت ملي كتعطيهم ال bac، automatiquement كيرجعوا لك ال cinquième année. المشكل ملي كيكون عندك باك ادبي هو الناس الادبيين ما كيكونوا ما قاريينش ال biologie، ما قاريينش ال physique، وكيكونوا قاريين ال maths، وكيكونوا قاريين المهم التربية الاسلاميه، الفلسفه. هادو مزيانين، كيدخلوا في الاخر، كيدخلوا في الاعتراف، ولكن كيكون ما كاملش لان كيكونوا ناقصين شي مواد. داكشي علاش الواحد كيجيب ال cinquième، في cinquième tronc commun ولا جذع مشترك كنقراو كلشي، سواء ادبي سواء علمي سواء physique سواء sciences maths ولا كلشي، كيقرا كلشي. يعني كيكون عندك جوج ديال المواد اجنبية اللي هما لغات اجنبية اللي هما français و l'anglais عندنا في المغرب، كيكون عندك biologie، كيكون عندك ال physique، كيكون عندك ال maths، وكيكون عندك حوايج واحد اخرين. هادشي اللي خاصك، وهادشي اللي مازال الدراري مبغاوش يستوعبوه. لانه شوف، العدد ديال، ماشي غنقول لك، المهم العدد ديال les baccalauréats اللي شفت انا في حياتي، ماشي ديال المغرب، ديال الدول كامله، ديال الدول كامله، راه الباكالوريا مغربية عندها واحد المستوى زويون، وحتى cinquième année مغربية عندها واحد المستوى زويون. وما تبقاش انت مع بالك تقول راه لا ديت لهم cinquième année راه ناقصه، ولا راه داكشي اللي كيخدموا الباك كتاخذوا انت لا ديتي cinquième année، بجوجكم. لان شنو كيقول لك؟ كيقول لك هاد الشهادة واش معترف بها في هذه الولايه؟ ايه ولا لا؟ ولا معترف بها، ها شنو كتمثل؟ بمعنى مول الباك غياخذ ال Realschulabschluss ومول ال cinquième année غياخذ ال Realschulabschluss. فين كاين الفرق؟ ما كاينش الفرق. ولكن دوك المواد خاص تكون عندك فيهم على الاقل فوق 10. الا كانت تحت 10، غير مثلا 9.5، 9.75، شي مرات كيعكسوا فيها. هذا ما نبغيش نبقى نعاود نشوف الدراري كيدوروا كيقول لك عندي غير cinquième année، عندي غير ال quatrième année، واش ممكن ندير لها الاعتراف؟ ممكن ندير لها الاعتراف. دابا الا كان الواحد باغي يدير واحد ال domaine اللي هو réglementaire، مثلا باغي يدير الفرملي، التمريض، بغى يدير التمريض، او لا بغى يدير Erzieher ولا Erzieherin، داكشي ديال الدراري الصغار اللي كيربيو الدراري الصغار وداكشي، هادو كي exiger عليك القانون، ماشي المشغل، انه على الاقل تكون عندك Realschulabschluss. يعني اللي قلنا هي ال cinquième année. يعني الا عندك ال cinquième année ودرتي لها الاعتراف، فراه عندك l'accès لجميع ال Ausbildungen اللي كاينين اللي ممكن الواحد يديرهم، soit réglementiert، soit nicht réglementiert، soit بمعنى soit مؤطره قانونا، soit غير مؤطره قانونا. عندك الحق غير بداك ال cinquième année اللي انت حاقرها واللي كتبان لك ماشي شي حاجه. الا عندك ال quatrième année، فراه كدير لها الاعتراف، ممكن دير بها حتى هي التكوين. ولكن الا كنتي غادي دير، وهذه هي النقطة المهمه، غدير تكوين في شي مجال اللي ماشي ما مأطرش قانونا، يعني ما باغيش دير انت لا بتربي الدراري الصغار في ديك لا Erzieher، لا باغي تمشي مثلا في التمريض، فراه ما مطلوبش انك دير l'Anerkennung. كيقدر يطلب لك المشغل، كتكون واحد ال plus، ولكن ما كتكونش l'exigence ديالها، ماشي ضروري خصها تكون عندك، ماشي شي حاجة اللي obligatorisch، das kein Muss، ماشي خاصها تكون عندك باش ديرها. حتى المشغل الا قالها لك تقدر تشرح ليه، تقول ليه لا وكذا وهذه. دابا هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية هو من نقول لك من تقريبا 2000 في période ديال كورونا، في période واش 2021، 2020، 2021، شي حاجة بحال هكا، كانوا الدراري كيهربوا. مثلا الولاية اللي انا فيها، اللي هي الولاية ديال تورينغن، كانوا الدراري بزاف كيهربوا، ما كيبغيوش يديروا منها الاعتراف، وكانوا فيها بزاف د المشاكل. وشخصيا كنت كنكتب، وشحال من مرة هضرت عليها وتواصلت مع الوزارة وهضرت معاهم على هذه القضيه. مع كان المهم بحكم واحد النوع ديال الخدمه، كنديروا واحد الجليسه في العام، وكيجيو ناس واحد اخرين. شي مرة نهضر لكم على هاد اللعيبات. كيجيو ناس من زعما من اللي كاينين خدامين في الوزاره، كيبقاو يناقشوا بزاف ديال اللعيبات، من بيناتهم هاد المشاكل ديال l'Anerkennung، بيناتهم المشاكل اللي كيفاش الولاية تقدر تزيد القدام وهذه وهذه. وكان من الحوايج اللي كنطرح انا هو انه مثلا الناس اللي في المغرب او الناس اللي في العالم كامل، ماشي كل واحد في مدينته كاينه Botschaft ديال الالمان، يعني ما كايناش قنصليه المانية في كل مدينه، يعني واحد خصو يديبلاصا. وبالتالي واحد اللي كان خصو يديبلاصا باش يدير واحد ال Beglaubigung ولا واحد الاعتراف ديال واحد الدبلوم، فراه خاصو يعني يضرب الطريق باش يوصل لديك المرحلة ديال انه يدير ديك ال Beglaubigung على دوك الوراق ويصيفطهم باش يدير الاعتراف، alors que كاينين ولايات اخرين اللي ربما كي غير en ligne، ربما غير PDF، ربما غير. المهم هذه النقطة هذه نسبيا تيسرات. اللي مازال ما ميسرش هو ال plan ديال الخلاص. ال plan ديال الخلاص هو مازال في هذه الولاية خص ضروري تخلص 120 اورو باش دير الاعتراف في البكالوريا. الحويجات اللي نقدر نعاون بهم انا الدراري هو ديك المشكل ديال المشغل. راه ديما كنت كنقولها. دابا هادشي المشكل كان عند بالي ان الدراري عارفينه، لانه كيجيو الدراري عندي وداكشي، ولكن منين حطيت واحد ال sondage في ال groupe لقيت باللي بزاف ديال الدراري ما عارفينش كاع. حنا بعض المرات كاين اللي ما عارفش شنو كنديروا في ادفاك وداكشي. فالمسالة هو ملي كتكون واحل، دابا انا كنهضر مع الدراري مثلا اللي واحل وباغي يدير اعتراف، باغي يديرو بالزربه وباغي يقاد المسائل ديالو وقاد يخلص هذيك 120 اورو، ياك؟ ملي كت قاد انك دير هذه المساله، فراه ممكن ان ديك المسالة نعفيك منها ديال المشغل. غيطلبوا لك مشغل، غيطلبوا لك كذا. هذه في ادفاك نقدر نعفيك منها، نقدر نحيد لك هاد الامكانية ديال انهم يقول لك لا خصنا مشغل، لا صيفط لينا واحد ال mail كيثبت انك انت عندك l'intérêt انك تجي دير الاعتراف ديالك في هاد الولايه. بزاف الدراري كيطرحوا في هاد المشكل هذا وما كيلقاوش اللي يقاد معاهم. ووصل الى علمي، المهم انا ما نهضرش على شي حوايج، انه بعض الناس اش كيديروا؟ كينوض يزور داك ال mail، ولا كينوض مثلا كيجي كيقول لك غنعاونك، وكينوض يقاد شي mail من عنده هو، ولا كيقاد شي تخربيقه وكيصيفطها. وياكم تبقاو ديروا بحال التصرفات، وياكم تبقاو خدامين على بحال هاد الافكار العبيطه الهمجية المتوحشه. ما غتديك حتى شي بلاصه، غتخرج عليك اكثر من انها تخدمك، فهمتي؟ ما ديرش شي زبله بحال هكا، ولا تشد شي mail تموديفيه وتكتب فيه سميتك وتصيفطو لهم على اساس انه هادشي راه كيدار. من الاحسن دير حاجة ولا ما ديرهاش، دير على حقها وطريقه ولا ما ديرهاش، اولا تقاتل. تيجي شي مشغل يقول لك بغيت الاعتراف وتمشي. كنهضر على ولايات اخرين. انا الولاية اللي نقدر نعاونك والولاية الوحيدة اللي عندي l'accès للوزارة ديالها وعندي l'accès للموظفين اللي نقدر نهضر معاهم وكذا هي الولاية ديال تورينغ. ولايات اخرين، باش ما نكذبش عليك، ولايات اخرين ما نقدر نعاونك دير فيهم l'Anerkennung، نقدر، ولكن ما غاديش لا طلبوا لك المشغل ولا شي حاجه، ما عنديش شي حاجة اللي نقدر نديرها. دابا تزادت واحد اللعيبة واحدة اخرى، هو ان نقدروا beantragen online، يعني اونلاين نقدروا نقادوا المسائل. هذه هي حاجة مزيانه، يعني ما بقيتيش ملزم انك déplacer القنصليه ودير ال Beglaubigung ودير ديك الروينه كامله، ممكن نقادوها غير اونلاين. يعني الدراري اللي كتعرف شي واحد في الباكالوريا ما ولا تالف انه يدير l'Anerkennung ولا باغي يدير l'Anerkennung في الولاية ديال تورينغن ولا شي حاجه، يتواصل معايا، نقادوها. كما قلت في ال post، راه هادشي هذا ما كنقولش اللي باش بنادم يخلص، اللي غتخلص 120 اورو ديال l'Anerkennung للوزارة غتخلصها، هذيك فيك. ماشي الاخر، حنا بالنسبة لينا راه ما غادي تخلص حتى شي حاجه. ال Antrag وداك الروينه وحتى داك الوقت وداك الشيء كامل، فراه ما غادي تخلص فيه حتى شي حاجه. الحاجة الثانية هو كاين واحد المشكل، وهذا ال live هذا علاش بغيت نديرو؟ على ود هاد المشاكل هادو، باش حيت نسبيا الدراري كيعانيو مع هاد المسائل. الا كتعرف مثلا شي طبيب ولا كتعرف، شوف، انا ما كنقولش لك واش كتعرف شي طبيب ولا كتعرف شي فرملي، باش ما عنديش l'intérêt. راه في 2019، الا الدراري مازال تيعقلوا، الدراري قدام، راه ربما وقيلا عبدو ربي اول واحد دار فيديو بانه غيعاون الاطباء فابور كذا. ولكن كان عندي من بعد منا principe، وكان عندي من بعد منا بزاف ديال الحويجات في دماغي، قلت ما دوك الاطباء يخرجوا من البلاد وكذا. واخا من بعد الراي تبدل، ولكن راه ما تنقولش هاد الهضرة باش زعما يجي عندي شي فرملي وندير ليه. انا راه ما تنديرش ال Vermittlung الفرمليه، ما تنديرش ال Vermittlung، تندير l'accompagnement، كندير المصاحبة والمرافقه في مشاكل، في التقلاب على خدمه، في التقلاب على كذا، في l'Anerkennung، في هادشي كنديروه. ولكن راه ماشي زعما باش يجي عندي، ما عندي ما ندير به، باش الواحد ما يمشيش عاوتاني، حيت كثرات هاد القضية وكنت فاهمها. انا نقول لك الا كان شي طبيب، واغلبيه الاطباء اللي كيحتاجوا هاد المسالة واحد في ال KP Kurs ولا في l'FSP، يعني في دوك ال courses اللي كيحتاجوهم باش يدير l'Anerkennung ديالو ولا باش يدفع الفيزا باش يجي 16 D ويقاد المسائل، تواصل معايا فابور، نعطيه المسائل، ال Teilnahmebescheinigung باش يقاد المسائل ديالو. خصو شي حاجه، خصو شي ورق ديال الفيزا، شي حاجة اللي خصها تقاد، هادو نقدر نقادو معاه في ادفاك، نعطيهم ليه يمشي يقاد المسائل. داكشي قانوني، زعما ماشي ما محتاج منه حتى شي حاجه، ما يعطيني والو، الله يسهل عليه، فهمتي؟ باش ما يبقاش، حيت بانوا لي بزاف ديال التصرفات والسلوكات كيطراو، واحد كيبيع وراق مزورين، واحد كيدير شي روينه واحدة اخرى، واحد كيدير هذا الشيء. راه ما كيزيدش بالبلاد لقدام وما كيزيدش بالسمعه ديال الجنسية ديالنا لقدام، بقدر ما انه كيرد اللور. راه كاين بزاف ديال التصرفات كيضرني خاطري ملي كنشوفهم، ولكن ما عندي ما ندير، لان الاول والاخر راه شوف، كاينين دراري راه يقدروا يشوفوا هذا ال live، لانه راه غادي نقادو. كاين دراري، تخيل معايا انا عاونتهم في شي حاجه، ماشي انا زعما بمعنى انا، وتخيل معايا انت عارف المستوى ديالو، عارف انه Antrag ديالو ما يقدش يعمر، عمرتيه ليه، وملي كيحط رجلو كيولي يقول لبنادم انا كنصايب لك، وكيجي بنادم كيتشكى، قسما بالله العلي العظيم كيجي بنادم كيتشكى، وكنقول اش غندير ليك، اش غندير ليك؟ فهمتي؟ ما يمكنش انت واحد شفتيه يلا طلع، عطيتيه وراقه، كيقاد لك شي حاجة اللي هو براسو ما ضابطهاش، ما يمكنش، مستحيل تقبل الدماغ هذه المساله، مستحيل. انت شوف، انا ما عنديش مشكل مع حتى شي واحد، الله يسهل على الجميع. انا ما كنحملش شي واحد اللي يكون ما فاهمش واحد الحاجة ويكون كيديرها، كيضرني حال وما نقدرش ناخذ معاه ال conflit، فهمتي؟ لانه كاين بزاف ديال الممارسات كتمارس، كون جيت نمارسهم انا كون درت لاباس شحال هادي، كون كاع مثلا كاين كره بحال دابا اللي كيبقى يقول لك 10,000 درهم لل Zulassung ودير هادي، والناس كيطلبوه عافاك غير عاوننا، عافاك غير عاون، انت كتشوفو كيخربق وكي، فهمتي؟ ما انا عارف راسي فين غادي، عارف راسي اني كندير هادشي espace كنرتاح فيه وكنضحك مع راسي وانا مرتاح كنديرو، سالينا. شي حاجة اخرى ما عندي ما ندير بها. حتى دوك الصداعات ما بقيتش كاع. ترى واحد الوقيته كنت تابع الناس ال STK، تنشرح لبنادم وما ديرش وما تفعلش، وكيعيطوا لي المدارس كيقولوا لي الله يرحم باك وطرات شحال من مرة ما تبقاش تجبدنا، وعيطوا لي directeurs ديال المدارس، الله شاهد على هاد الهضره، والله ما كنكذب بالله، وتيقولوا لي لا غير خلينا غنحاولوا نصلحوا، لان عارف ملي كنهضر لهم على المضمون ديال داكشي اللي كيعطيو باللي راه تخربيق، كيبقى يشرح لك لا كذا هادي هادي، وفي الاخر ما كيدير والو. ولكن واحد الوقيته كتقول شنو نبقى نجدف انا بوحدي؟ شنو نبقى نشرح انا لبنادم شي حوايج وفي الاخر نجبد راسي انا مشاكل؟ ماشي مشاكل ما كيديرونجيونيش، لان ما كنقولش شي حاجة اللي هذاك شي حقيقة كاع، واخا نوصلوا كاع للقضاء ولا شي حاجة راه هما اللي خاسرين، لانه غتثبت ليه بالصوت والصورة ان داكشي اللي عنده راه ماشي هو هذاك، وما يقدرش يدعيك لانه ولا دعاك يجيبها في راسو. وفي نفس الوقت كتقول صافي حيد عليا. حتى الدراري ما تيفهمش، الدراري عزيز عليهم اللي يكذب عليهم، عزيز عليهم اللي يكذب عليهم، عزيز عليهم اللي يبيع عليهم الوهم، عزيز عليهم اللي يقول ليه غدا غادي تجي، عزيز عليهم اللي يقول ليه مثلا هادي ساهله دير كذا كذا. شوف هاد الطريقة هادي غنقولها وغنختم بها لانه خصني نمشي. هاد الطريقة هادي كتبغي المعقول، الحياة عموما كتبغي المعقول. الا ما كانش فيك المعقول ما غادي دير حتى شي حاجة في حياتك. الا كان فيك الخواض وكنتي فنيان وكنتي باغي غير تجي وكنتي انت اللي غادي تكرفس. وهادي ديما تنقولها، الدراري اللي كيجيو دابا شاريين الكونطرات ومعذبين ومقاتلين على شي تخربيقات هما اللي كيتكرفسوا، ماشي انت وماشي انا. انا واخا نتعاطف معاه، راه كنقولها ديما نتعاطف معاه، شنو نقول ليه؟ الله يسهل عليه. ولكن ما حدك في المغرب، واخا تكون دابا درتي فيها الطريق 3 سنين، واخا تكون درتي فيها 5 سنين، واخا تكون درتي فيها 4 سنين، ما تقولش تعطلت، ما تقولش خدمها على حقها وطريقها وبلقانه، دير طياب الفاخر باش ترتاح مع راسك. ما ديك الزربه وديك خص تكون هنا. شحال من واحد كاين هنا دابا من 2020 ومازال ما دار والو، مسالة حتى ال Ausbildung ديالو مازال مسالة، ما خدام ما والو باقي. يعني شنو غدير؟ ما عندك ما تقول ليه. ولكن في نفس الوقت كتحاول. انا عارف، شوف في 1000 واحد عارف انه واحد 35 40 50 واحد اللي غيسمعوا لهضرتي، وهما اللي كيبقى عندي حتى معاهم حتى علاقة زوينة، وباقي لحد الان كنهضر معاهم كنولي كنعرفهم، لانه كنتلاقى معاهم وكنناقشوا. la plupart مساكن ما باغينش يقادوا. المهم هضرت دابا على جوج لعيبات، هضرت على النقطة ديال الباك، تبغي دير l'Anerkennung هادي خصها تعمم. هادي اللي كتشوفني دابا خص ما تلاقاش مع شي واحد ويبقى عنده هاد اللبس هذا الا بان لك تالف. هادشي الميساجات اللي كنعطيهم باش يبارطاجاو، باش يدوزو الناس اخرين. معلومة انا كنعطيها فابور، عمرني بعتها، حتى في ال service دابا اللي تندير تنقولها للدراري، تنبع عليك الوقت، بغيتي المعلومة نعطيك سير ديرها. كنقول لك كيجي عندي الواحد كنقولها ليه، كنقول ليه شنو ندير معاك، شنو ندير معاك، شنو بغيتي ديرها بوحدك سير، بغيتي تاخذ من عندي وقتي كنبيعو لك صافي. هادشي اللي تندير. اما المعلومة راه كاين اللي عندها معلومة من 2018 وخدام بها، ما بغاتش كاع تبدل لانه ما كيبغيش يبارطاجيها وبقى محدود. المعلومات كنجيبهم من عندكم، كنخدم عليهم، كنبارطاجيهم معاكم، وربي كيسهل في معلومات اخرين ومعلومات اخرين. تتولي دماغك بحال راه عندك شي دكتوراه في l'immigration ولا معلومات كلهم كيجيو من الدراري. يعني الا كان شي واحد عنده الباك ولا باغي يدير الاعتراف ديال الباك وما عندوش ال niveau bac، راه ممكن يدير غير بال cinquième année. الا باغي يدير شي réglementierte Beruf ضروري يدير l'Anerkennung في ال cinquième année، يدير الوريقات ديالو يمشي يدير l'Anerkennung، ولا يدير ال Hauptschulabschluss اللي هو ال quatrième année. كان غادي يدير شي domaine اللي ماشي مؤطر قانونا، فراه ممكن يديرها بلا Anerkennung، ويقدر يشرح هادشي للمشغل، ويقدر كاع يدير l'Anerkennung عادي. وحتى شوف، وهادي درتها مع شحال من واحد، راه الدراري يقدروا يشوفوا هاد المسائل، شحال من واحد في المغرب درتها معاه، لان بعض المرات كيجيو عندي الدراري l'Anerkennung ديال الباك صراحة كنخدم مع دول اخرين، ولكن المغرب شوية، لان كاين داك المشكل ديال 120 اورو، وكاين مشكل ديال انه الدراري ما كيستافدوش من ديك المنحة، ما كيستافدوش من المنح ديال Jobcenter، ما كيستافدوش من المنح ديال بزاف، كيكونوا باقيين déjà في المغرب وداكشي. هذا هو المشكل ديالهم. ولكن كاينين شي دراري جاو قادوها، شي دراري قادوها، وهاد الدراري هادو راه قدرنا نجيبو لهم حتى attestation. شوف ملي كنقول لك ما كنبغيش نهضر في هادشي زعما بطريقة ديال انه باش واحد يفهم ان هادشي راه كنقول لك فابور، الا جيتي عندي غندير معاك فابور، باش ما يجيش شي واحد عندي يقول لي تنبني ليه الاهرام ديال سميتو، حيت هادشي راه فهمتي مهم بزاف، ولكن في نفس الوقت ما خصنيش commercialiser على اساس انه راه service ولا شي حاجة. يعني منين كتجي وما كيعطيوكش l'Anerkennung، نقدروا نجيبوا attestation باللي راك كنتي في المدرسة واحد ال période، عندك باك وما عطاوكش الاعتراف، ولا عندك cinquième année وما عطاوكش الاعتراف، نقدر نجيب لك attestation باللي راه انت كنتي في المدرسة 12 عام، فهمتي، اولا كنتي في المدرسة 11 عام، ولا كنتي في المدرسة 10 سنين، وهذيك تقدر تخول لك انك دير ديك l'Anerkennung، دير داك ال Ausbildung اللي باغي، واخا هي طالبه مثلا البكالوريا ولا طالبين ال Realschulabschluss اللي هو cinquième année. كنتمنى هادشي يكون واضح، كنتمنى ان الدراري اللي عنده شي مشكل ولا شي حاجة ولا شي plan واحد في شي حاجة، ولا يبقى يناقش ويسول ويقلب على راسو، لان الطريق كتبغي تقلاب، كتبغي الهبيش، كتبغي وما كتبغيش الساهله، الساهله راه ما خداماش. الا كان شي واحد عنده شي سؤال، المهم ساليت انا داكشي اللي باغي نقول صراحة، الا كان شي واحد عنده شي سؤال ولا شي حاجة مرحبا، sinon ما كانش فراه غادي نمشي بحالاتي، لانه ما بغيتش نطول صراحة، بغيت غير نهضر على هاد جوج النقاط مهمة. واش نقدر نخدم باجازه في قانون خاص؟ جاوبتك على هاد السؤال، واش نقدر نخدم باجازه في قانون خاص، واش نقد زعما لك شفتيها 6 المرات غنجاوبك 6 المرات، جاوبتك. شوفي هاد ال live راه غنخليه يرجع، راه جاوبتك بشكل مفصل واش ممكن تخدم بالاجازة في قانون الخاص، راه جاوبتك على. ممكن تخدم باي domaine، في اي domaine nicht reglementiert بهذه الاجازة اللي انت باغي، غير ما يمكنش تخدم في القانون. هذا هو اللي راه مور ما دير ال Bewertung وداكشي راه ممكن تخدم بها عادي. خويا محمد، بالنسبة اللي باغي Fachinformatiker في ال Anwendungsentwicklung، واش ضروري تكون B2 ولا تقدر تجيب B1 ولا واش ضروري ندير l'Anerkennung Fachinformatiker؟ اللي باغي بالنسبة اللي باغي Fachinformatiker في Anwendungsentwicklung واش ضروري، دابا واش اللي باغي ولا اللي عنده؟ الا كان عندك ديبلوم ودرتي، تقدر دير ال Bewertung erstmal، دير مبدئيا ال Bewertung ديال ZAB ومور ما تجي دير l'Anerkennung. الدراري اللي كيجيو لالمان، راه كنقولها ديما، دايما كيجيو، خاصك تواصل مع ادفاق باش دير l'Anerkennung، خاصك، لان في العالم، وهذه القضية راه درتها للدراري المغاربة دابا مده، الدراري صراحة كيستافدوا منها. راه غير هذا العام تقريبا راه الحمد لله راه كاين واحد العدد، راه فهمتي، 50% 50% فيها service، فيها Anerkennung، فيها كلشي. كان beantragen المسائل، كنقادو المسائل، كلشي فيها service، فيها داكشي اللي غتخلصو انت بوحدك كتخلص فيه 50% وكنقادو لك حنا كلشي. يعني شي حاجة اكثر من هذه ما تلقاش في شي بلاصه، في شي دولة اخرى بهذه الطريقة هذه ما كايناش، فهمتي؟ يعني هذه المسالة هذه خاص الدراري ملي يجيو عندهم ديبلوم ضروري يتواصلوا مع ادفاك، ضروري. راه كاين site، راه كاين idwerk.de، كتهبط كتلقى les services، كتلقى service Anerkennung. ولكن الا كان عندك ديبلوم وكنتي غتجي خدمة directement، ممكن دير الاعتراف، ممكن من المغرب، واخا كتجي قاصحة صراحة انك دير الاعتراف، لانه الاعتراف الدبلوم غالبا le FPPT كيكون فيه تقريبا واحد 600 الاورو، 550، 600 الاورو باش كيدار. فالا كان عندك ديبلوم وتقدر دير لي، انا كنقول عندك الامكانيات الماديه، ما كانش تقدر دير لي Bewertung وكتجي، يعني كتخرج لك فيزا، مور ما توصل في هذيك ال période اللي غيعطيوك فيها 16 D كيعطيوك، كتقدر تخدم ودير l'Anerkennung، غير هو كتقاد المسائل مع المشغل ديالك، يعني فهمتي، Anerkennungspartnerschaft كتقادها، كتجي بيها وكتقاد l'Anerkennung ديالك وكتخدم عادي، فهمتي؟ او لا، l'alternative هو مثلا بحال اللي كيديروا الدراري بزاف، كيجيو مثلا Ausbildung، لانه ما كيكونش عنده امكانيات باش يدير l'Anerkennung وما كيكونش عنده القدرة انه يديرها. فشنو كيدير؟ كيجي Ausbildung وكيوصل هنايا، كيبدا l'Ausbildung ديالو، كيدفع l'Anerkennung، كتخرج ليه l'Anerkennung، اما كيشوف الشركة الا كان في نفس ال domaine، اما كيقلب على شركة اخرى وكيقلب، فهمتي؟ هادشي اللي كيديروا الدراري. انا الا سولتيني شنو اللي مزيانه، غنقول لك اللي مزيانه هو دير الاعتراف وتجي خدمه. دابا هاد l'option اللي داروا زوينة ديال ال Bewertung، ديال انك كدير داك التقييم، شنو هو؟ هو كيقولوا بلي هاد الشهادة هادي راه عندها واحد، راه معترف بها في بلادو وراه ممكن دار لها الاعتراف هنا في الالمان، فكيوافقوا لك على الفيزا. كتجي، منين تجي تقاد المسائل ديالك، منين تجي تواصل مع ادفاك، ديك الساعة نقادو بحال منك من الدراري، نقادو كلشي ب 50%، يعني من داك les charges اللي غادي تخلص لراسك. الا كانت عندك اجازه ولا ماستر ولا، راه كتخلص 104 عوض ما تخلص 208. كانوا بجوج راه كتخلص 208 عوض ما تخلص 416. كانوا ثلاثه، بحال دابا اللي عنده licence، master، دكتوراه، يخلص 600 و يخلص تقريبا شحال، 624، كيخلص 312. وإلا كان عنده الدبلوم ديال FPPT راه كيخلص 300 الاورو وفيها كلشي، يعني كيوصلوا وريقاتو، كيسنيهم، كيقادهم، كيعاود يصيفط، كيقاد المسائل ديالو. هذه خصها ضروري تقاد. راه بزاف د الحوايج ما كيعرفوهمش الدراري في ادفاك، راه ما عندناش، راه شوف غير سول، راه اي حاجة عندها علاقة بالالمان عندنا، غير انا مع الاسف ما عنديش الامكانية باش ندير اشهارات ونبقى نجلاس ونبقى، فهمتي، وشوية كنبغي ديك، كيعجبني الحال يجيو الدراري اللي كيعرفوا ال concept اللي كنديرو، هذه كتعجبني، لان الدراري ملي كيجيوك ساهلين، كيجي عارف اش كدير، فكيجيو عندك directement تيقول لك بغيت هادي، بغيت هادي، بغيت هادي، كتقاد معاه. فراه عندنا كلشي، عندنا les services dossier visa، عندنا les services accompagnement ديال كلشي. راه دابا زدنا حتى l'accompagnement ديال الله، زدناها ديال الخدمة وديال Ausbildung. L'accompagnement راه ما كنبيعوش les contrats وداكشي، داكشي ما صالحش لك وما عمرني كتلقاني كنديرو، فهمتي؟ واخا خاصك l'accompagnement باش تعرف شنو كيدار، باش حتى الا جيتي وجراو عليك تعرف انت داكشي كيفاش درتي ليه وتجي تاخذ داكشي مسائل ديالك بوحدك وداكشي. واخا نتمناو ان الواحد ما يطراش ليه فحال هكا، ولكن راه عندنا service accompagnement، عندنا les assurances، assurance visa، assurance ديال الدولة بالانواع ديالها. راه عندنا ال AOK. عندنا، علاش كنقول AOK؟ لان ال AOK عندها علاقة بال région، كل ولاية عندها ديالها. فعندنا هذوك الولايات ماشي كاملين، mais عندنا وقيلا شي سبعة ولا ثمانيه. عندنا ال TK، عندنا ال DAK، عندنا اي assurance طيح لك في بالك سولنا عليها نقادوها معاك. بهذا المختصر المفيد. ال compte bloqué بالنسبة للدراري اللي كيقراو، راه اللي كنقادو معاهم dossier كنقادو لهم compte bloqué فابور، لانه حنا ملي كنقادو compte bloqué، بحال قلتي الناس اللي كنقادو معاهم compte bloqué، داك l'intermédiaire ولا البنكه كيعطينا واحد ال pourcentage ما كناخذوش، ما عندنا ما نديرو به، كنردوه للدراري، كنعطيو لهم directement، يعني كيطلع لهم compte bloqué فابور، فهمتي؟ هذا ال plan هذا، l'assurance و compte bloqué غادي نهضر عليهم séparé، لان l'assurance غادي نحطو حتى ديك القضية ديال ان الدراري مثلا اللي كيجيبوا كي impuler الدراري، فراه ممكن حتى هما يربحوا من هذه المسالة هذه. يعني الدراري في المغرب كان لانه باغي الدراري في المغرب يتنفعوا شويه، يبقى يحركوا شوية الصرف، يدور الصرف شوية ويولي كيعرف شنو هي يدخل ويخرج فلوس وكذا. يعني في l'assurance دابا مبدئيا راه كندرس المسالة ديال 150 درهم على l'assurance ديال gesetzliche Krankenversicherung ديال الدوله، ولكن ديال privat ماشي بزاف، غتكون في حدود ديك 25 30 درهم لكل assurance مقاده. يعني assurance غتكون في حدود 25. مازال دابا راه كندرسها باش نحطها باش الدراري حتى هو اللي قادر يستافد، لان كاينين دراري دابا كيعاونوا الدراري في l'assurance، كيقادوا معاهم l'assurance ولكن ما كيستافدوش. كاينين دراري كي impuler وكيصيفطوا. دابا انا غالبا ادفاك حنا خدامين ما كنديروش اشهار، الدراري اللي كيصيفطوا لينا الدراري، وهذوك الدراري خصهم حتى هما يتنفعوا، خصو على الاقل ياخذ واحد 15 ولا 20 اورو في هذيك سميتو. وخاص الدراري يديروا ال Versicherung معانا. علاش؟ انا علاش كنقول خاص؟ هذيك خاص اللي كنقولها راه كنقولها لمصلحة الدراري، لانه يقدر، المهم بزاف الدراري ما كيعرفوش الادفاع، ما كيعرفوش كيفاش، mais كاين بزاف المشاكل كيطراو. كاينين الدراري اللي كيبداو قرايه في المغرب وال semestre ما تيقدروش يجيو، ما تخرجش لهم الفيزا. يعني جيتي وخرجت لك الفيزا، ما خرجتش لك الفيزا و semestre وانت في المغرب وخاصك تخلص ال Versicherung مع ادفاك، ما تتخلصهاش وما كتمشيش لك، لانه لما خلصتيها الشهر الاول الثاني وما لقاوش فين يتواصلوا معاك كتحيد لك ولا تحيدات لك l'assurance. وهذا هو اخطر ما في الامر، كتجيك ال exmatriculation، يعني ما كتبقاش تقرا في ال uni، ما كتبقاش Student. هذا ال plan هذا مع ادفاك ما كيطراش لك. الدراري بزاف، هادشي كنقولوا راه مسجل، راه كنقولوا زعما بوجهي، ماشي الدراري بزاف فيكم اللي كيقراو، surtout الدراري اللي كيقراو ولا يجيو قراي، ماشي DSH، لان ال DSH ما كيكونش عنده l'accès لل Versicherung ديال الدوله، كيكون كيديرها، كنديروا لها Konzept. ولكن الدراري اللي كيجيو قرايه كيكون عندهم هذا المشكل. وخاصك تعرف انه الدراري ملي كتدفع الفيزا وما كتخرجش لك، فراه ما كيكونش عندك la main على انك تجي ولا شي حاجه، خاصك كلشي، الكرا، كلشي داكشي، مسائل خاصك تقادهم. هاد البلانات هادو مهمين. كاينين الدراري اللي كيجيو كيخدموا وكيمشي قادها وكينساها، ومن بعد كتبقى تجمع عليه لانهم ما تيتواصلوش معاه. وشحال من واحد في الدراري، راه تنقول هذا، شحال من واحد جاتو 4000، جاتو 5000، جاتو 6000 وحيدناها ليه. ملي كنقول حيدناها ليه، لانه كنبقى نديرو معاه suivi. ملي كيحبس الخدمة كتقول ليه سير قاد المسائل ديالك privat، ولا كتقاد ليه assurance privat كتعطيها ليه. نهار كيجيو كيقول ليه خلص، الا ما حبسوهاش ولا كيقول لهم لا، هي راه عندي وانا ما عنديش l'accès، ما عنديش كذا، ما عنديش حق نكون معاكم. هاد النقط راه بسيطه، جزئيات اللي صغيرة ولكن كتقلب حياة الواحد. ملي كتكون جالس وكتجيك ورقة تخلص فيها 5000 و 6000 اورو، راه مشكلة عويصه، صراحة مشكلة عويصه. وكيكون الخطا بسيط، خاصك شوية l'orientation، يعني داكشي اللي كنديروه خاصك تستافد منه، ما بغيتيش راه فهمتي، في الاول وفي الاخر مع الوقت راك كتعرف شنو اللي يصلح لك واللي ما يصلحش لك. هذا ما كان، حيت ما بغيتش ندير هذا ال live باش نقول شنو كنديرو داكشي، ولكن خاصني نهضر على هادشي. جوج النقط اللي هضرت عليهم في الاول بالنسبة لي هما المهمين في هذا ال live. تنتمنى لكم امسية سعيده، ولا كانت شي حاجة خاصنا نهضروا عليها، شي حاجة اللي سميتو، راه ممكن تحطوها ليا، لانه حسيت براسي هضرت في كلشي. داكشي علاش ما بقيتش كندير les lives بزاف، ما بقيتش سميتو، كنقول ما كاينش الوقت نبقى نجر نفس الهضرة وداكشي. فالا كانت شي حاجة اللي الواحد محتاجها، الا كانت، حيت الموتور ديال هادشي اللي كنديرو راه هو نتوما، يعني كتجي تسول وملي كتقلب على المعلومة ولا راه كتحفز واحد باش يدير واحد الحاجه. sinon راه فهمتي، كتقول صافي راه كلشي باين، surtout اللايفات القدام وداكشي راه الدراري كيتفرجوا فيهم، باقي لحد الان الدراري كيتفرجوا فيهم، يعني راه كي نسبيا كيعرف شنو كاين وداكشي. هذا ما كان اخوان، نتمنى لكم امسية سعيده. اعتذر الا ما جاوبتش شي حد ولا كان داكشي ماشي هو هذاك. غنخلي هذا ال live هذا مقاد حتى وكان ان شاء الله نتلاقاو المرة الجايه. هذا ما كان، السلام عليكم.